راك تشوف الليفه هذه مع الحبل هما اكبر اعداء الجلد تاعك، وحنا الاطباء ما نحبوهمش. اذا تستعملها كل يوم لا فيديو هذه ليك. اغلب الناس دايرين في بالهم بلي هاد الليفه تنظف. الليفه هذه هي اكبر اداه تدمر حاجز الجلد الطبيعي. الجلد ما راهوش جدار يحتاج الفرك والحكه، ما راهوش مرميطه، هو عباره عن نسيج حي حساس فيه طبقه اسمها ايدغوليبيديك بارير. كل مره راح تحك ولا تحكي الجلد تاعك بهذه الاداه راح تمزق النسيج هذا وتخلي الجلد تاعك معرض لزاغريسيون اكستيرن. حنزيد نصدمكم بواحد المعلومه، تشوفوا الحبل ولا هاد الليفه راح تراكم داخلها الجراثيم. قولوا لي مور ما تكملوا نتوما الاستحمام هذه تروحوا تنشروها في الشمس؟ نو، تخلوها في الحمام معرضه للرطوبه. زيد راح يتراكم فيها الجلد الميت اللي راهو الداخل. الجلد الميت هذا راح يولي غذاء للبكتيريا المتراكمه، وهذا الشيء كامل هو بيئه ملائمه لنمو الجراثيم في هذه الليفه. الجلد هو اكبر عضو في جسم الانسان، وهو اول حاجز اللي راح يفصل الجسم تاعنا على العالم الخارجي. ومانيش نهضر غير على البشره تاع الوجه، راني نهضر على الجسم كامل. بدلوا هاد الليفه ولا الحبل باداه تكون ناعمه كيما اللي يستعملوها بور لي بيبي، ولا باليد ومنتجات توالم البشره تاعكم. Trust me, I'm a good doctor.